مروه رجعت عيفها فيصل في الرجال دورتها كوثر. دوك انا على بالي باللي كوثر عندها un délire. هي كوثر على بالنا كامل بلي كوينه وراهي تمشي وترجع راجل، تمشي وترجع راجل اكثر من بكري. وشنو كوثر؟ وحنا انا وحده، شوفوا les lesbiennes نخافهم parce que كي يحطوا وحده في راسهم يجيبوها موراها موراها موراها. مروه فيها problème، تبغي تعاشرش social alors que normalement تمشي بعقلية واحدة اخرى parce que la fille ils ont je pense une maison en Espagne, elle sort. مروه فيها problème، تعاشر بزاف ال social، تهضر بال langage تاع الجزائر، فهمتوا؟ Elle est pas، انا je suis تعاشر بزاف ال social، donc c'est ça ال problème نتاعها. طاحت في ال jeu تاع كوثر. Après ال problème تاع حياة والله ما حوست ما حوش نفهمهم، على باليش وما تبعهاش. يعني باش نقول لكم، ومروه نعرفها هكا رؤوس اقلام، على بالي بلي تخرج مع كوثر.